السلام عليكم. لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة بعد قيامك اولا بذكر الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا الكرام. أرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد لدينا. قناتنا فيها أهم وآخر الأخبار السياسية والرياضية والفنية على الساحة المصرية والعربية والعالمية، فتابعونا. على هذه الحادثة وهذا الوسم الذي يتصدر الآن المركز الثاني على مستوى العالم بإطلاق النار في العاصمة الرياض في المملكة العربية السعودية. بينضم لنا الدكتور سعد الفقيه رئيس الحركة الإسلامية للإصلاح. دكتور سعد، أهلا وسهلا بك. مرحبتين. دكتور سعد، بالتأكيد تناهى لسمعك كل ما حدث في الساعة الماضية تحديدا، وهذه الفيديوهات أكثر من 3 فيديوهات تم تداولها لإطلاق النار وتعليق الشرطة السعودية بأن هذه مجرد طائرة بدون طيار الترفيهية اللي بتاعت لعب الأطفال. كيف ترون هذا الأمر في ظل طبعا شح المعلومات التي تأتي من المملكة العربية السعودية كالعادة في أي توقيت، فبالك في توقيت الضرب؟ باختصار، الثابت لدينا أن هناك إطلاق نار وهناك رد، يعني هناك تبادل، يعني هناك من يطلق وهناك من يرد عليه. والخط إطلاق النار هذا خلف الجدران ولا يمكن رؤيته، وليس هناك إطلاق نار للهواء. هذا ثبت لدينا كذلك أن حكاية الدرون تعليف وليس لها أصل، وأنها خروج من حرج معين. لم تصلنا معلومات من هي الجهة التي أطلقت النار. الناس يضعون النظريات كثيرة، لكن لم تصلنا معلومات عن من المصدر الذي أطلق النار. إنما حكاية الدرون، حكاية الطائرة التي بدون طيار، هذه يبدو أنها لم يهضمها أحد. لم يهضمها أحد. هل كانت الحكاية على عجل؟ يعني كل التعليقات لا تريد أن تصدق أن كل كمية ضرب النيران دي متعلقة بهذه الطائرة الدرون. لم يهضمها أحد أو أنها غير منطقية ولا أنها ممنوعة في المملكة العربية السعودية. إلى ماذا ارتكن من يعتقد أنها ليست قصة دقيقة؟ لا، يعني القضية بالنسبة لنا ليست تحليل. هنا لدينا معلومة أن هناك إطلاق نار داخل المكان الذي حصل فيه إطلاق النار، وأن هناك جهة أخرى تطلق وجهة أخرى ترد. ليست القضية إطلاق من جهة واحدة على طائرة وعلى غيرها. هذه معلومة وليست تحليل. أي. لكن أنا أنقل عن الناس أن نفسهم لم يصدقوا حكاية الدرون. بعض الناس على ضمن التحليلات بيقول ان دي ستكون مقدمة حلقة جديدة من الاعتقالات، وهذه المرة ستفوق سابقيها. هذا التحليل قريب من المنطق ولا بتراه بعيدا دكتور سعد؟ لا، غير قريب من المنطق، ولا يمكن أن